البنات، كي راكم؟ ان شاء الله بخير، لاباس وغاية فرحانين وزاهين. اليوم ان شاء الله راني مهوده، c'est bon، قلت لكم راهم مش عارف اللي ماهمش يتبعوا فيها في ال groupe. نتمنى ان شاء الله يدخلوا ال groupe، تلقوه في صندوق الوصف، ثم نحط كاع جديد، كاع كاين ما كاش، même حتى البنات يبارطاجو. l'essentiel كما قلت لكم، انا بنتي كنت c'est bon، اخر يوم تاع المدرسة تاعها كان لوملامس، ايوا parce que هما اليوم يكملوا، ماشي لوملامس، اليوم اخر يوم عندهم. كما قلت لكم غيبت هادو يومين parce que c'est bon، ما ولاوش يجوا، ولاو يا ربي ربعه في الكلاسه. ايوا انا قلت علاش نضل نرسل فيها، بقاو لها يومين، خليها تقعد في الدار. اليوم كان اخر يوم عندهم، وثاني كانوا داير لهم نص نهار برك. ايوا l'essentiel، او هنا كاين طوطانات بزاف، راني بال stroller. المهم انا مهودين انا وبنتي، يعني ديتهم هادشي، راني مهودتهم لل park باش يلعبوا في ال water park ان شاء الله، وممكن غادي نتلاقى مع صديقتي المغربية لانه تواعدنا. هو ان شاء الله برك هاي ثم يتقارع عليه ولا. المهم باش يجوا بناتها يلعبوا معاه ثاني مع بنتي، باش خلوهم في الدار، ما يلقش هنا في الغربة عمرك ولادك ما تخليهم قاعدين في الدار vacances complètes، لازم تخرجيهم، parce que هنا بلاد هنا ولهي مش كيف كيف. ليها احنا عندنا تديهم تخرجيهم عند عائلاتهم، الجدة، الخاله، راكم عارفين. هنا ما كاش وين، ف obligé انتيا اللي تخرجيهم، ما تولفيهمش الدار، الدار ماشي مليحة للصغير. شوفوا تحسبوا هنايا راهم مقيلين، هي انا خارجين شوية الوحده، 1:30 هكا، راهي مش عارف الدنيا مقيله. شوف ها سمعوا الحس، شفتوا؟ هاني حبست ال calme، à part وحده راهي عند دارها دروك هضرت. l'essentiel انا وصلنا ال park، انا اللي جبتهم water park باش يتبردوا. ولدي ما يبغيش، ولدي يقعد غير يتوغ، بصح كيما بنتي تبغي، surtout الحمان هذا ما غير water park. شوفوا حنايا ما عندناش هاد البلايص هكا في البلاد، اكبر المدن وما فيهاش، ماشي زعما نقولوا اكبر الولايات وما فيهاش water park كيما هكا باطل free دايرتها الدوله. يعني لازم تروحوا ل aqua park وتخلصوا، وكاين اللي déplacer يدي طريق طويلة باش يوصل، وتخلصوا كلشي بالدراهم وكلشي وماشي كاع الناس تقدر تروح لل aqua park. لازم يديروا بلايص كيما هادو هكا free، الناس تجي في كل ولايه، لازم في كل ولاية كيما هاك free. شفتوا علاش البلاد زينه؟ شفتوا علاش حنايا من نحوس على صاحبتي ونعرف راح. المهم شفتوا علاش حنايا يعني كنا نعيشوا في ذا البلاد ونقرروا باش نهودوا تجينا صعيبه، ما نبغوش نهودوا ونستقروا في البلاد، parce que هنايا كاين واحد الصوالح ما تلقوهمش حنا عندنا، بزاف شابين ما كاش عندنا، ما كاش. واش مرافق عامة كما هاكم، تروحوا الصيف تدوا ولادكم تخرجوهم. وهنا الحاجة الشابة انه الجو شباب، الجو شباب بزاف. يعني شوفوا كاع كل حمان mais كاين بزاف بلايص تمشوا فيهم، الهواء الريح يضرب فيك، تحسبي ما كاينش في الصيف. عكسنا حنا الجو يجي تراب، الرملة وكل شيء. احنا رانا في ال water park، تعرفوا هنا برد الحال علامه. ايوا طيب وريها مامي فيديو، وريها انا، وريها كيف تعمر فيهم في هاد الكوفات هادو تاع الماء، هادو يعمروهم هكا بالماء ويتقايسوا بيهم، يلعبوا بيهم. ايوا يتعمر مزيان. جبتها ثلاثة وصحبتها مازال ما جاتش، راهم عاد في الطريق جايين. ايوا فوتوا واحد ال moment هنا ان شاء الله شباب. هاني جبت لهم فطارهم، يفطروا هذيك هي هنايا نروح للدار نبقى نفطر فيهم، ونضل نتعب، خاطر كي نخرج تعرفوا في الصيف كي نخرج في الحمان نعيا، من نولي للدار نلقى روحي عاية، تقوم نعاد كاع شادت هاتي ننام باللحات. شابه بزاف كيف تفرغ عليهم، شحال يفرحوا. الصفرة كي غادي tout. والله لا، والله لا علامه. خاص حنا في البلاد يديروا في كل ولاية يديروا هكا وفري، يخلوا الصغار مساكين يتبردوا. والله غير يقدروا يديروا كبيرة عليها ويديروها شابه بزاف، يخلوا الصغار مساكين يتبردوا. والله صيف الحمان هذا واعر بن عمي. عادك حنا ماش عندنا حمان، حمان ديك الدرجة اللي عندكم نتوما، حمان بصح ماشي لهذيك الدرجه. شاو هاي متقوبه كبصه. المهم البنات، حنا جينا قبيلة من ال parc، ايوا وريحنا شويه، جينا late. هنا درت المرقه تاع الحمص بالدجاج. تامنوا الدجاج مانيش قاع نديره، عاد جينا متبع لي نظام الطيبات، محبس لي الدجاج، ماشي متبعة نيشان نيشان من الدجاج، يعني حبس راه في فتره، وانا ما وليتش ناكله، يعني ما وليتش ناكله كما قبل، ناكل خطره في الزمان. مع اللي يعني كي دير حشا ندير حشا ضربه واحده. اليوم درت الحشا بالدجاج، ça y est، c'est bon. ايوا mais ما شكيتش راجلي ياكله parce que حبس الدجاج. نشوف شنو ندير حاجة اخرى، سلاطه ولا اي حاجه. المهم انا درت الدجاج، ولا الدجاج يقعد عندي في الفريغو ويطول. انا ما كانش كاع يطول عندي الدجاج، mais من النهار اللي تبع لي نظام الطيبات وليت انا حتى انا ما وليتش نطيبه لروحي ولا يشد لي. اليوم قلت ان شاء الله ندير المرقه بيضاء بالحمص والدجاج ونقلي لها شوية فريت، وهذا هو حشان. راني في شحال ما درتش هاد الاكله. شوفوا البنات، هذا ابو قوس، واحد الحليب يا البنات روعه، jamais ذقت حليب كيما هذا. هو حليب ما راش مركز ولا ما هذاك الحليب المحلى، ولا حليب ثقيل روعه، صنع هولندي normalement. اللي بغات تشريه راه عند الزعيم. انا كنت عندهم، ايوا دخلت كيما هكا، كنت فايته normal، حتى لقيت هذا الحليب، قلت شو نديه نذوقه. صنع في هولندا، ها هي، ها هي هولندا. ما فيش اضافات كيما ال sugar، القهوه. ها هي قدامكم، واحد البنه. شفتوا هذوك les hôtels تاع 5 star، هذوك دخلوا لهم 5 étoiles، شو القهوة تاعهم كي دايرة بالهكا كريم، هذيك هي واحسن منها. و surtout كانت عندكم ماشينه تاع القهوه، غادي تضربوا واحد القهوة تقعدوا بها رسالكم نيشان. غدوه ان شاء الله غادي نعاود نولي عند الزعيم وندي منه شحال من هذا، 10 دولار و57 normalement الوحده. غادي ان شاء الله نروح وندي شحال من وحده ونخليهم، نهار اللي ما يكونش عندي الحليب نجبدهم. mais راني خايفة لكان نوالفهم، parce que القهوة راني نشربها غير بالحليب. هادو يومين عجبتني بزاف. انا قلت ن partager معكم، ممكن كش وحده تبغي تضرب قهوة شابه ولا كي تلقي هذا ابو قوس شريه. هنايا غادي نضرب القهوة تاعي بالكوكيز تاع البلاد، والفناهم هاد الكوكيز، احسن كوكيز واجمل كوكيز في المذاق هما هادو. والله ما يجوا قدامهم كوكيز تاع هنا اللي يتباعوا في ماريكان. كليت وكليت منهم وعادي وما عجبونيش اصلا، ما وليتش ناكل كوكيز، كرهتهم بسبب انه ما عجبونيش كاع، ماشي شابين تاع هنا. من نهار اللي ذقت كوكيز تاع البلاد روعه، والله الا روعه. هاد la marque بيمو خادمه كوكيز يعني ترفع لهم القبعة على هاد ال goût هذا. وبنتي والفتهم، تقول لي شري غير هادو كوكيز، غير هادو، غير تشوفهم في ال store ترفدهم بالخف. هنا c'est bon، راني نقلي في الفريت باش نديرها مع هاديك المرقه. L'essentiel البنات، هذا هو حشايه. وبالنسبة اليوم فوتنا نهار بزاف شباب، الحق تاع ربي، في ال parc انا والصديقه تاعي المغربيه. الحمد لله، الله يدومها محبة ان شاء الله. وها هي المرقه تاعي، شوف كي نشفت، خليتها نشفت مليح مليح. مع كيما قلت لكم الزوج تاعي ما غاديش ياكل هذا الاكله، لهذا درت غير على حسابنا، حساب غدوه وصاي. والدجاج تاعي درته في الكوشة هذيك الصغيرة باش نحمره، ها هو راه يتحمر. هنا العفسة الشابة اللي كان في هذه الكوشة الصغيرة انه تقدروا ديروا الشوا، ها هي تشوو تقلو، شوفوا كي يتشوى غاية بالخف. هذا وين درته. قولوا لي شكون اللي تبغي هذا ال banane الصغير هذا baby banana؟ انا نموت عليه هذا baby banana، يجي فيه واحد ال goût بزاف شباب، يجي حلو، إيه حبات تاكليها بالخف، مش كيما هذاك اللي يجي كبير. نشريه انا كي نلقاه نشريه. وانتوما تبغوه تاني ولا غير انا؟ بنا اللي ما جربتهاش غير تجرب هذا baby banana هنايا بزاف شباب. واللي ما داخله في ال groupe تاع الفيسبوك، غادي نخلي لكم فيه صندوق الوصف، تدخلي، تكون نحط بزاف صوالح فيه. C'est tout. كي نتفكر نحط جديد منا، كاين ما كاش solde منا، l'essentiel تدخلوا في ال groupe تستفادوا. واللي ماهيش داخله في التيك توك تاعي تدخل دير لي follow في التيك توك، parce que التيك توك نحط فيه les vidéos قصار، وبعض المرات نحط في التيك توك وما نحطش في القناه. في القناة مانيش نحط فيها بزاف parce que يلقى ندير المونتاج وكل شيء وما نلقاش الوقت. C'est bon، ما نلقاش الوقت باش ندير المونتاج، فنحط في التيك توك. المهم تبعوني على التيك توك وتبعوا ال groupe تاعي في الفيسبوك. وهذه هي. المهم انا كي نلقى فرصة ندير فيديو. اي سؤال عندكم، كاين بزاف ناس كانوا من قبل يسالوني في les vidéos القدم، يطرحوا لي اسئله، دينا فيديو على كذا، دينا كذا. والله كاين اللي درت منهم وكاين اللي ما درتش، parce que على حسب الوقت. الوقت وقت يكون عندها bébé ودار ومنه مسؤولية كبيره، ف les vidéos يبقاو هما ماشي من اولوياتي. يعني الاولويات تاوعي ولادي، داري، و les vidéos يبقوا من بعد. mais اي حاجة راني نجاوب عليها في ال groupe ثاني ولا ندير لها فيديو كثر في التيك توك. هذه هي البنات. واللي ما يعرفش قناتي ارسلوها لها، يعني اي وحده يبغى تطلع الماريكان ولا خاصها تعرف شي امور، ارسلوا لها قناة تاعي، ارسلوا لها تيك توك. لكم معايا، لكم موالفين تتابعوني. وهذه هي، وان شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم يكون لاعجابكم. كان فيديو قصير هكا، لقطات من يومي، وانتظروني في فيديوهات الجاية ان شاء الله. ونقول لكم مع السلامة حبيباتي و bye bye.